بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المسلمون، فقد أثنى الله عز وجل على من يعمر مساجد الله بقوله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وإن من عمارة المساجد إقامتها وترميمها وصيانتها، وهذا العمل أيضا يدخل في الصدقة الجارية، ويدل على ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته، وذكر أعمالا ومن ضمنها أو مسجدا بناه. وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله عز وجل بنى الله له مثله في الجنة. ومن هذا المنطلق نحن نوجه نداء لكل المسلمين المهتمين بقضية تركستان الشرقية وبقضية الأيغور، لأن مساجد الأيغور في داخل تركستان تهدم كل يوم، وهناك آلاف من المساجد هدمتها الصين أو حولتها إلى مراقص وحظائر للحيوانات. وفي الوقت الذي تهان فيه مساجدنا في داخل تركستان الشرقية، الإخوة التركستانيون المهاجرون من الأيغور وغيرهم في كندا اشتروا كنيسة بقصد تحويلها إلى المسجد في مدينة هاملتون في كندا. وهؤلاء الإخوة يحتاج إلى دعم مباشر لكي يمضي في هذا المشروع ويحول هذه الكنيسة إلى مسجد في وقت قريب. والمبلغ الذي اشترى به الكنيسة 610,000 دولار. ولذلك نحن نوجه إلى كل من يسأل كيف نساعد إخواننا من الأيغور، وإلى كل من يسأل كيف ندخل مساعدات إلى الأيغور في داخل تركستان. وكنا نقول لهم لا يمكن إدخال أي مساعدة إلى داخل تركستان. وها نحن اليوم نوجه رسالة ونداء حارا إليكم جميعا أيها المسلمون أن تساهموا في بناء هذا المسجد، ليكون بذلك صدقة جارية لكم عند الله عز وجل. وهؤلاء الإخوة المهاجرون في كندا إن شاء الله لكي يربي النشء منهم على الإسلام وعلى الأعراف الإسلامية والتقاليد الإسلامية، يحتاج إلى مسجد ليجتمعوا فيه للصلاة وغيرها من الفعاليات المختلفة. وفي تحت الشاشة يظهر أمامكم الموقع الخاص للإعانة بهذا المسجد. ولذلك عليكم أن تدخلوا إلى هذا الموقع وتساهموا ولو بمبلغ بسيط لكي يتمكن الإخوة من شراء هذه الكنيسة وتحويلها إلى المسجد إن شاء الله في وقت قريب، وذلك بمساعدتكم ودعمكم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب لكم أجرا وأن يكتب لكم بيتا في الجنة إن شاء الله بسبب مساهمتكم ودعمكم لشراء هذه الكنيسة، وتكونوا سببا إن شاء الله لبناء مسجد جديد بالنسبة للإخوة الأيغور في مدينة هاملتون. جزاكم الله خيرا وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.